كاس افريقيا للامم، ابراهيم دياز. لاعب هدف في. استنى عاد باش نعطيك لاعب. ابراهيم دياز لاعب منتخب المغرب وريال مدريد، في 8 مباريات مع المنتخب عنده 9 مساهمات بين اهداف و assists. هذه ارقام ابراهيم دياز لاعب ريال مدريد اللي البارح سجل triplé. ويفدلك ابراهيم دياز، تحس معناها اهداف جميلة باليمين باليسار. شو نقول لك، شفت المنتخب المغربي كي تشوف الاسامي ديما نعاود نقولها يفجعوا. المنتخب المغربي تقارنوا توا مع البرتغال، مع كرواتيا، مع فرنسا. هو ربح البرتغال وربح اسبانيا نذكر. اي، مش من فراغ وصل demi-finale في ال coupe du monde 2022 في قطر. عنده ملاعبيه يلعبوا في le niveau، القيمة التسويقية نتاعهم كبيرة برشا. ظهر لي كان الذاكرة نتاعي في التصفيات هذه مسجل 25 هدف. خلينا نقول لك قداش مسجل في التصفيات هذه، سجل 26 هدف. 26 هدف. 34 هدف في اخر 8 مباريات، 8 انتصارات، 5 منهم دون قبول اي هدف. ربح ليسوتو 7، ربح الجابون 5، ربح سنترافريك 4، ربح سنترافريك 5، ليسوتو 1، الجابون 4، ضد الكونغو في تصفيات المونديال 6-0، وربح زامبيا 2-1. ارقام مرعبة باكي. وانا الوالد ديما يقول لي حاجه، يقول لي نحن ماناش في forme ونربحوا المغرب، نربحوا الجزائر رغم انهم خير منا، لكن المرة هذه موازين القوى بعيدة برشا على بعض. المغرب تعيش فترة زاهيه، وانا راني ضد اللي يقول يبدا يحكي على تونس يقول المغرب هاو شوف. في وقت من الاوقات هما يقولوا شوفوا تونس هكا ولا. bon، احنا توا نعترف باننا نمر بمرحلة صعبة لازمنا نعالجوها، وتو نرجعوا كي المغرب وكي الجزائر وكي الناس كل، فهمتوا، خير منهم كان. اي، اما سي عبد الباقي عمرنا ما وصلنا للمستوى هذا. يعني عندك ملاعبيه في PSG، عندك ملاعبيه في ريال مدريد، ملاعبيه في اقوى الاندية الاوروبية، في مانشستر يونايتد، ملاعبيه حاسمين وفاعلين، معناها مش ملاعبي وبرا هكا يدخل من بنك الاحتياط ويقيد حضوره، لا. وضع البلاد الكل عمره ما وصل اللي هو فيه تو، مش الكره برك، والكل مربوط ببعضه، فهمت. و déjà يبدو أنه البارح رئيس الدولة استقبل وزير الشباب والرياضة وتحدث عن الفساد الذي ينخر مجال الرياضة وضرورة تو فتح الملفات، لأنه المسألة راهو يلزمها تتعالج في جذورها وتنظف وتعاود تبني، ونجموا نعاودوا نبني. والتونسي بين قدرته على التحدي في كل المجالات. صحيح نجموا نتعبوا شوية، نتحملوها الفترة هذه، نتجاوزوها باللي تو تصلح كل شيء ان شاء الله. به سمير، هل وجه المغرب انذارا حاد اللهجة لبقية المنافسين على لقب كاس افريقيا الامم البارح كيفاش 7 في مباراة ما تعني حتى شيء، في حتى رهان بالنسبة للمغرب؟ مش كان في افريقيا فقط، حتى على مستوى العالم المنتخب المغربي حاليا يعد من افضل المنتخبات، باش ما نبالغش على مستوى العالم اصنف المغرب من ال10 الاوائل حاليا. وعندي المعطيات وعندي الاسماء. حاليا 13 عالميا في تصنيف. 13 عالميا، نحطهم من ال10 الاولين على مستوى العالم. اللي تغير في المغرب شنو؟ وقلناها وعاودناها، l'état d'esprit. كي يجي افضل ظهير ايمن في العالم اشرف حكيمي يجي بك l'esprit هذاك نتاع نحب نعطي اضافه للمنتخب، نقول له برافو. كي يجيو نجوم المنتخب المغربي اللي هما يحكموا بحكامهم في الفرق نتاعهم ويعملوا الفارق، يدخلوا للمنتخب ينصهروا في تفكير المنتخب وفي تفكير المدرب وفي جو المنتخب، ينساو اساميهم والقيمة التسويقية نتاعهم وينصهروا في l'état d'esprit نتاع المنتخب المغربي اللي قلنا عليه مرعب كالطاحونه كالاعصار. المنتخب المغربي rouleau compresseur اللي يضرب على بعضه بدون توقف، لانه تفكيره ولا تفكير جماعي وليس بالتفكير الفردي. وقت اللي مدرب المنتخب المغربي يكون درب سنة واحدة ولا سنتين يعطيوه منتخب المغربي، مش 19 سنة كما اللي عندنا، فهمتني؟ يراني المنتخب المغربي وماندراك ويبهر به العالم، وقتها نقولوا شابو. التواضع من شيم الكبار. شنو قال وقت اللي الركراكي يتكلم يقول انا استفدت من ملاحظات المحللين وانتقاداتهم اللي كانت انتقادات لاذعه، قول استفدت وحاولت اني نصلح. شوف الفرق بين الثرى والثريا. قال شوف شكرا لكل الانتقادات التي ساهمت. شوف الفرق سببا في تصحيح. يا ولدي المعبي ما يقربعش. ما يقربع كان الفارغ، لا اكثر ولا اقل، وربي يهدي من خلق. به حميد، منتخب المغرب دائما ما كان له نجوم كبار، لكن لا يوفق يعني في التتويج بلقب كاس افريقيا. déjà توج مرة وحيده عام 76. المرة هذه كل الامور في صف منتخب المغرب بناء على شفناه في اخر المباريات، بناء على ريناه منذ كاس العالم قطر 2022. إيه، كما قلت كان يضم لاعبيه كبار، لكن مش بالكيفية ذي. هذه معناها عندهم توا ما شاء الله ما فيه ملاعبيه كبار برشا. قبل كانوا نسمعوا الدربالي، تيمومي، فهمتني، ما كانوش معناها الكميه. اما توا تشوف اللي يلعبوا كل فريق يلعبوا في جمعيات كبار، في كما قال لك باريس سان جيرمان، يلعب في ريال مدريد، مانشستر يونايتد. فهمتني، مانشستر يونايتد، فهمتني. حاجة اخرى ورانا اللي جمعية متكامله. كي تفرج مع اسبانيا ما ادراك معناها في Coupe du monde. ربع نهائي. اللي كيفاش ربحت اسبانيا. كما قال سبير، راهو العقلية اللي بالفائده، العقليه. ثاني حاجة المسؤولين، l'entraîneur، le dialogue اللي يصير ما بيناتهم. انا الحقيقة مش نحكي على الفترة اللي عشتها انا نتاع 3 سنين وقتها كنت مع l'équipe nationale. نشوف الملاعبيه الحقيقة c'est le dernier de leurs soucis. وقت اللي يجيو غاديكا مش يتفرهدوا، ما تحسش شكل اللي الروح نتاع البلاد والواحد. تعرف on a été éliminé معناها bêtement في الموزمبيق، معناها اللي خسرنا هذاك اللي معك خالد وقت، ها خالد حاضر وقت. خالد، باش نفكروا في حاجة طبعا، باش نوريك الحقيقه، ما نعرفش هو يتذكرها ولا لا. اللي انا مش توا باش نرمي له الورود، لكن عجبت هذه. انت توا جبت لي، اعطيتني المناسبة مش نحكي عليها. خالد وقتها في l'entraînement، ما نعرفش يتذكر ولا لا، خالد في l'entraînement وقتها il a eu blessure ظريفة في الماتش، في l'entraînement قبل الماتش، من غدوه ما يعرفهاش هو. لا لا.